الكتاب بيقول ايه؟ المناصب العليا 90% للرجالة و10% للسيدات. ده كده في اختلاف وفي تفاوت وفي حاجات كتيرة قوي. ده مش عشان خاطر قلة ذكائنا ولا ان احنا ما عندناش خبرة ولا ان احنا غير معتمدين او مسؤولين او غير انسانة يعتمد عليه. ده يرجع ان احنا ربنا خلق فينا فترة كده غريبة، وبمناسبة عيد الأم مش عشان خاطر الفطرة اللي فينا أو أي حاجة تانية، لا، هو ربنا خلقنا بفطرة غريزية جوانا، هي الحنان والحب والعطاء والتضحية. فتلاحظ ان كل السيدات اول ما تتجوز تحب النجاح يكون لجوزها ولاولادها، مش عشان خاطر هي بتضحي ولا الكلام ده كله، لا، هي جواها كده، هي شايفه النجاح ده لاولادها او لزوجها اهم حاجه في الكون، اهم حاجه اولادها يكونوا شاطرين وناجحين جدا. ده زي الامهات اللي بتعمله معانا لما بتقدم لنا كل العطاء والحب. وطبعا اليوم ده مش هيوفي ولا هيقدر يعبر عن الحب اللي جوانا لوالدتنا كلنا، لان الحب ده غير محدود، خصوصا الامهات. تخيلوا بقى لو مامتنا او السيدات بقت مديره ليوم واحد، هتعمل ايه؟ تخيل كده مامتك مديره، طبعا هتحقق لك كل اللي انت عايزه. تخيلوا بقى لو الستات مسكت اماكن الرجاله في المناصب العليا في الشركات، لا هترفض موظف ولا هتهزق موظف ولا هتعمل معاه اي حاجه، لان الستات بطبعها ان هي بتحتوي الموقف. اما الرجاله لا، عندهم السيطره والسطوه، لا، لازم ده يتم، لازم ده ما يتمش، والرفض عندهم حاجه ايه كده، ايه، يلا كله بالساهل. اما الستات بتحب تحتوي، بتحتضن. الستات لو اخد المناصب 90% هيكون في اختلاف تماما، والرجاله 10%. هيكون طبعا توازن اكتر لو احنا اخدنا 90% بمناسبه عيد الام النهارده، وهم لو اخدوا 10%. عايزه اسمع رايكم في الكومنتات. تخيلوا كده لو والدتنا يوم واحد مديره في الشركه او في المكان اللي احنا شغالين فيه. كل سنه وانت طيبه، ويا رب يخلي كل امهاتنا.